هلو حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ طبعا اليوم انا كلش كلش فرحانة ويوم سعيد جدا بالنسبة الي، لان واخيرا بابا كتب البيت مالته باسمي، فهسه انا صرت صاحبه ملك، وان شاء الله عقبال يكتب السيارة هماتين باسمي، فكلش انا فرحانة، وطبعا ردت اشارككم فرحتي. شنو شنو؟ شنو؟ شنو سويتي؟ انت شبيك؟ دا اشارككم، اقول شاركوني فرحتي لانه انت كتبت البيت مالتك باسمي، يعني هسه انا صار البيت ملك الي. شوكت كتبت باسمك؟ شنو شوكت؟ ياتا هاي الاوراق ياتا عليها توقيعك، كتبت انت باسمي. شنو هذا توقيعي؟ اي. توقيع ما حد يعرف يوقع. بعد هي شنو بابا؟ ايش تحكي انت؟ هي هاي الاوراق. بس خضر يعرف توقيعي. خضر شو عليه؟ شلون شوفيني. هي هاي الاوراق هسه انه اني شو اسمه هسه رجعت من يم المحكمة، زين، وكتب البيت مالته، بس خضر شو عليه؟ ليش تخابر خضر؟ الو. سلام بابا. سلام حبيبي، اقول لك هاي شنو؟ شنو؟ اختك تقول البيت كاتب باسمها، شنو؟ تقول موقع، انا موقع، شوكت وقعت انا؟ شوكت توقيع ما حد يعرفه بس انت. يا بيت ايش فيك بابا؟ شنو؟ بيتي هي سجلتها باسمها. يا بيت. البيت مالتي غير؟ يا بيت مالتي، ايش فيك بابا؟ صدق يا بيت. ايش فيك بابا؟ انت عندك بيت انت؟ يا بيت طيح حظك قبل. انا اسف بابا، sorry، انا انفعلت وياها، ما شو تخربط وياي، والله العظيم دوختني صدق دوختني. شو مدري، ماكو شيء خلاص. oh my God. والله لا حول ولا قوة إلا بالله. ماشي حبيبي، ماكو شيء. لا، ماكو شيء حبيبي، عاشت ايدك. اي، فعقبال ان شاء الله يكتب لي السيارة مالته. والله العظيم خلت اعصابي تنهار. يلا ماشي حبيبي، ماشي. يلا bye bye. ايش بيك انت؟ مو البيت مالتك كتبته باسمي؟ روحي طيح الله حظك. مو صوتك، صوتك اللي يقعد يمك.